السلام عليكم حبوباتي، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الاحوال؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا بصحه جيده. اليوم جديد ووصفه جديده بحال العاده. الوصفات ديالي كيكونوا ديما ساهلين بحالي ساهلين. فوالا مشيت البارح لأوشوط، قديت شويه ديال الكورس وشت واحد الفاكهه اللي عجبتني، ديما كنقول نديرها لكم. هي الفاكهه ديال هذه الكاكي. انتما كتشوفوا سبحان الله، هذه الفاكهه الجميله اللي كتكون بكثره في فصل الشتاء زوينه وجميله، وكتكون بحال لافاصون ديال لافوكا كتكال. ولكن بحكم انني شفتها عند واحد اليوتيوبرز، بالحقيقه دارتها مزيانه. دارتها وجربتها وقلت علاش لا. انا كنت بديتها غير بجوج، ودرتها بجوج كيسان وخليتها حتى الغد ليه. خرجت لي بحال الفلو، ما كاينش زعما سميتو. قلت لا علاش لا نديرها لكم في القناه، حيت ما كايناش بكثره بزاف في اليوتيوب، ما كيديروهاش الناس. وقلت علاش لا نديرها. البنات الا شريوها تكون شويه طايبه، ما تشريوهاش قاصحه، حيت الا كانت قاصحه راه كتكون خايبه. انا راه قصتها. هادشي البنات راه 3 اورو، راه غاليه ولكن فيها منافع كثيره يا البنات والله. جربوها ونديرها ونخليها حتى العشيه باش تقبط مزيان. غادي نديرها لكم في واحد القالب اللي ديجا درت فيه هاد الكاطو. قلت علاش لا نجربوا الفلو، ما عرفت، ما عمرني جربتو الفلو، جربتو غير الكاطو. درت الكيكه جوج مرات في هاد القالب، وقلت بلا علاش لا نجربوا لكم. وصفه سهله بسيطه زعما. كيكون فيها الحليب والسكر وهاد الفاكهه، بديت تزيدوا النكهه ديال الفاني ديروها، ما بديتوش خليوها. وبسم الله نبداو على بركه الله، ما تمشيوش بعيد. بسم الله على بركه الله. حنا غادي نبدا معكم الوصفه بحال العاده. نعاود لكم المقادير اللي ما سمعتش. هاد الفاكهه ديال الكاكي تقدروا ديروا 3 جوج على حسب الطابق. ديروها غير في دوك لي غامكا ولا دوك لي فيغ اللي فيغ كيحطوا شويه. انا غنجربها بهذه نشوف اش كيتابادوني، ولكن زوينه كتكون دوك القوالب ديال السيليكون كيكونوا طرديين، واحد ديروا له وحده. المهم كنحتاجوا لهذا الكاكي، كنحتاجوا غندير تقريبا سيترو ديال الحليب، ما غاديش نكثرها، ندير المركوب ديالها. و الفاني انا من عشاق الفاني. غادي ندير تقريبا 3 لجوج، غادي نشوف. السكر بديو السكر ديالو، مبغيتيش خليوه، ما كيبغيش السكر ما يديرهاش، يبغى يدير غير معلقه ولا جوج على حساب. انا غادي نشوف شحال غادي ندير. غادي ندق قدامكم. انا تناكل بزاف السكر، غادي نديرها قدامكم وغادي نشوف عليه. بسم الله على بركه الله. هيا كما قلت لكم ديما خذوها تكون شويه صفا كتكون زوينه، وكتكون بحال كما قلت لكم زوينه بحال لافوكا باش كتاخذيها بالمعلقه. غادي نقسم لكم وحده. هي ديال لا كوزين ديال المطيشه، العمل ديال المطيشه، بحال زعما المطيشه ولكن ماشي، ولا كيقولها الطوماطيش ولا المهم بحال هي ماشي هي. سبحان الله، شوفوا هذه الفاكهه جميله، شوفوا زوينه، ما فيهاش ريحه بزاف. المهم انا غسلتها الصيف بحال هذا. كديروا ليها بحال لافوكا يا البنات، خذوها مزيان هاد الجلده. اللي بغى يديرها الجلده اللي يديرها بالجلده يديرها بالجلده، ولكن الاحسن تحيدوا ليها الجلده. انا غنحيدها ليها ونشوف غادي نصفيها حيت غاليه والله. الا قلت لكم البنات 3 اورو باش شريتها، 3 اورو غاليه زعما. في الحقيقه هي شويه غاليه. غتقدر
المغرب الجزائر ما عرفتش توصل 3 اورو حنا عرفتو فرنسا الناس كيقبطوا داكشي المنظر ولكن كلشي كيمشي ليهم في كلشي حنا غادي عندنا الكرا كلشي غادي كيقبطوا الناس زعما الفلوس ولكن كل داكشي كيمشي ولا شوف غنقدروا البنات نقدر نديرها بالقشور ديالها ونطحنها واحد الجبادوني كنت انا ديك النهار باش جربتها حيت لها القشور ديالها جو هو غادي نشوف نديرها هكا ونحاول جو باس على باسوا نديرها بديك الباسوار ديال فاش كيدوزو الناس الغربال المهم نقيوها الا كانت شي حاجه خايبه ولا شي حاجه كنديروها بحال هادشي انا كاع مدابياش دونك راه ما درتش هاد في البدر ما كنكملهمش والله جي با حيت كيترصوا ليا هنا شويه ما كنبغيهمش مي بون ما كتوصليش ما كتشوفي والو كديريهم البنات هنا غادي نديرهم الجلده ديالها وغادي نصفيها اول مره نديرها الجلده ديالها ما عرفتش طايبه كتجي زوينه لا طايبه انا ما عندي هاد سميتو هاد القلب كبير شويه ما عرفتش راه يدها ولا ما يدها ولا توصل غير النص يمكن ما نعرف اذا ما عنديش دوك القوالب ولا كيقولوا القوالب دوك لي غانكا الصغار ديال الميكا ما عندي الاخرين ولكن خاص نديرها فيهم ما غاديش يسبق ما يخرجش زعما هي طايبه غادي البنات غادي ندير ليها الفاني كما قلت لكم هذا سي با اوبليجي ماشي ديروا الا بغيتو ديروا ما بغيتيش ما ديروش ولكن زعما الفاني كيعطي الكو زوين انا كيعجبني العشاق الفاني بالشوكولاته السكر غندير بوغ لانستون حيت الان غادي ندير جوج ابخي غادي نشوف نضق ونحكم الحليب ديالهم سيترو لا المهم انا غادي نديرها غير حتى لهنا ما غاديش يفوت بلوس غادي نشوف بسم الله استسمح البنات ما كنبغيش نتبعكم والله غادي ندقها رائعه يا البنات جربوها ودوا عليها الخبر والله الا بنينه وزوينه السكر ديروا معلقه وحده كتجربوا عاد ديروا الثانيه ولا داكشي السكر على حسب الخليط ماشي زعما ديروا غادي نحاول ندوزها هنا يا البنات
هاد الباسوار ولا لا. ندير شويه بشويه البنات باش كيف لا دوني. واه اش فين الخدمه هادي. البنات ما عرفتش نصدعكم هكا غادي ندوزها في هاد الصفايه ونرجع معاكم باش نقول لكم اشنو كاين. صافي البنات انا دوزت الكاكيت في لاباسوار كتشوفوا نتوما كتجي رائعه البنات. والله انا نقربها لكم شويه الكاميرا باش تشوفوا بحال هادي فين سوق ديال الخضر ما حريره ديال ماشي حريره الخضر شوف كتجي داك ديالها البنات. شوفوا كتجي رائعه ولكن البنات غتخليوها 4 سوايع في الفريجيدير حتى كاع 5. المهم بحال الفلو كتبغي هي بزاف باش تشد عاد ديروها كيكم ديروها في الجبانيات ولا في الكيسان ولا المهم اللي عندكم البنات اللي عندكم. هذا ماشي اوبليجي ماشي زعما. شوفوا فوالا مابغيتش نكثر عليكم. انا غادي نكبها في هذا القالب هذا. بسم الله. القالب كبير البنات. ما شوفوا بحكم انا شريت 4 كبار خصني نشري شي 6 ولا 7. المهم اللي كاين غادي نديرو هادشي اللي كاين. احنا كنكلفو نشريو ونديرو اليوتيوب. فوالا حيت غاليه البنات غاليه ما خصناش نخليوها ولكن فاكهه عظيمه والله البنات. ها هي المهم هذا ما عامرش ولكن كما كتشوفوا والله غالب. مرات غادي نشري كثير ونديرو هانتوما. غادي نخليها 4 5 حتى 6 سوايع وكتقبط مزيان البنات. وان شاء الله نرجع معكم باش نوري لكم التقديم ان شاء الله. ما تمشيوش بعيد البنات. الى عجبكم هذا الفيديو بحال العاده انتم راه في القلوبه ديالي قلوبي كنبغيكم. كنشكر بزاف الناس المتتبعين ديالي كما كنقول لكم ديما الجزائريات المصريات الدول العربيه بصفه عامه الناس كاع اللي كيتبعوني كنقول لكم شكرا. تهلاو فيا وانا كنتهلا فيكم البنات. خصنا نكونوا متحدين بيناتنا. تعاونوا في وحده تعاونوا الاخرى. انا والله الا في الحقيقه ديما كنقولها لكم وكنقولها لكم ديما مشاهده كامله. ما عرفتش هذا ديالي واش تدخل لنا والله ما عرفت. مشاهده كامله كنقرا لكم لي كومونتير ديالكم زعما كنتبع المشاهده حتى الاخر. والله الله عالم بيا ولا يخيبني معاكم يا ربي امين. تهلاو فيا اللايك الكومونتير كما كان الكومونتير البنات. المهم غير فرحوني مادام انتم كتفرحوني وانا كنجتهد باش زعما ندير الاكثر. والله الا ما بغيتش نكذب عليكم انا عام هذا من ديباسي بزاف ملي كنحبس كنقول له عليك ندير ما نديرش انا فوت. وعاود كيقولوا لي الناس لا بديتي كملي وكنعاود كنعاود المساعده ديالكم البنات ان شاء الله باش القناه ديالي حتى هي تكبر شويه. راه باقي صغيره شويه كملت ديك انكا ولكن ماشي بزاف. واخا البنات ما كنت عليكم بزاف. شكرا عليكم سلامه البنات. الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا جيم بارطاجيوه في القناه ديالكم. واخا كنقولها ونكررها وما تنساوش تعاونوا وتساعدني باش القناه ديالي حتى هي تكبر ان شاء الله بحال الجميع. والله يوفق الجميع يا ربي ان شاء الله. السلام عليكم البنات. بعد ما درت الكاكي في فريجيدير هو المهم دازت عليه واحد 3 سوايع قلت باش ما نديرش لكم الفيديو صغير ندير لكم واحد الكراتان ديال البوم دو تير او شيفلور اللي كطيب زعما سريعه حتى هي سريعه التحضير ونديرها لكم اون ميم طون زعما
الغوبا، واحد الوصفه مع الفلو اللي كلا الكغاتا يدوز للفلو صافي. المهم المقادير البنات غادي تتبعوا معايا. المقادير سهله والجميع كيعرفها. عندنا الشيفرون. الشيفرون هما تيكون بالحجم الكبير الصغير، ولا نتوما الشيفرون. المهم كتنقيوه، كتشوفوا تيتنقى. راه قطعت ليه ديجا الوراق ديالو. نتوما تقطعوا هادشي الا كان شي حاجه كحله ولا سميتو غتقطعوها. المهم علاش نقطعو حداكم حيت غادي يكون الفيديو ما باش يكون طويل ما باش يكون قصير، غير باش نوري لكم. هو الشيفرون. وعندي البطاطا حتى هي، ديروها بالحجم اللي عندكم. فوالا غادي نقي معكم غير وحده ولا جوج، وغادي نقطعو باش نوري لكم. زعما نوري لكم فريمون كيفاش غتقطعو. كديروه اون رونديل، كديروه شرائح رقيقه. واللي عنده ديك اموندولين سينيور ديك انا راه عندي والله ما باش نخدمها، ماشي ما باش نخدمها تنعكز على هادشي ديال هاد لي زاباغاي وهادشي. راه كنشري بالكثره وما كنستعملش، كيعجبني يديا. انا عشاقه وملاله، كندخل المغازه بازي شري وكنستوكي وصافي. غادي غير نوري لكم غير وحده البنات على هذا الشكل. هانتوما على هذا الشكل هاكوش كتعرفوا تقطعوا البطاطا بطاطيز ولا البطاطا، المهم وحده فيهم، وتقطعوها صغيره بهذه الشرائح. المهم بحال هكا، بحال هذا الحجم نتوما كتشوفوا، بحال هذا الحجم. فوالا غادي نكملها معكم كوميم حيت بغيت ندير لكم الفيديو، ولكن قلت ما فيهش بزاف زعما ديك 10 دقائق ولا 15 دقيقه سي غيان. المهم ديروا البطاطا على هذا الحجم. هانتوما كتشوفوا هذا الحجم، هذا هو باش غير نوري لكم. بعدا بخي غادي ندير انا وسميتو الشيفرون تقطعوه بحال هكا، اما تقطعوه بحال هكا طريفات، اما تقطعوه نص. انا مولافي تخليوه حيت هو كيطيب كيذوب ما تيبقاش كما كان. انا ندير واحد الحجم الصغير كما كنقول لكم دائما. داكشي على حساب العائله. الا كانت عائله كبيره ديروا بزاف الشيفرون، الا كانت عائله صغيره انا غادي ندير غير هذا. انا غير وبنتي ما عندنا زعما ماشي حنا كثارين، انا وبنتي صافي. انا كنعشقو كندير صافي. حقيقه هاد الحوايج زوينين، تيكونوا زوينين. كتقطعي ليه كلشي كيبقى فيه والو، ملي تقطعوه صغير هذا رقائق صغيره كما كتشوفوا. فوالا هذا البنات حتى هو ما تفرميوش، يكون زوين. فوالا بحال هكا. المهم البنات ما غاديش نطول عليكم، غادي كما قلت لكم غادي نحاول نقطع الشيفرون بوحدو والبطاطا بوحدها دواور، وزعما نوجدهم لما نقطع قدامكم ونرجع معكم صافي. البنات بعد الماء طاب هو طاب، غديروا ليه شويه الملحه. انا باش نطيب فيه الشيفرون شويه. كديروا هاد الشيفرون اللي قطعت. انا كنفضل ديما نطيبو واحد شويه في الماء. البطاطا لا، طيبتها اين فوا واحد المره جاتني شويه معجنه. من الاحسن واحد يخلي البطاطا هكاك. البطاطا كطيب في ساعه هي، ماشي بحال الشيفرون كيخصو هو شويه الوقت.
نقطعو غير هاد الصغار بحال هكا. درت ليه الماء راه شرب. فوالا البنات، وغادي ديروا فيها واحد، غادي نزيد لها واحد شويه الماء حيت الماء ما قادوش. غتزيد واحد الضرس ديال الثوم، وحده حتى لجوج، كتعطي البنه شويه الشيفرون. هذا هنا وهذه هنا. فوالا غادي نزيد لها واحد شويه د الماء. نزيد لها الماء سخون ولا ما يبين لكم. نزيد لها الماء السخون البنات ونخليها طيب شويه، واحد 10 دقائق. 10 دقائق صافي البنات. ها هي غادي نغطيها والبطاطا راه هي قطعتها حتى هي، نتوما كتشوفوا قطعتها شرائح صغار زعما غونديل. فوالا ومع نديرها حتى هي مع الثومه كما قلت لكم. ما غاديش نطيبها. فوالا وغادي نرجع معكم المرحله زعما البنات. بلا ملي طابت ليا الشيفرون هانتوما تشوفوا درتو 10 دقائق في الماء مع الملحه والثوم. 10 دقائق ما تفوتوهاش حيت الا كان طاب بزاف كيكون خاصو يقط شويه راسو. هانتوما كتشوفوا هذه درتها. واشنو باقي درت لا بشاميل. هاد لا بشاميل هانتوما كتشوفوا لا بشاميل راه الكل كيعرفها. درت 3 المعالق كبار ديال لا فارين. درت الزبده حتى طرت واحد شويه الزبده ودورتها. درت 3 المعالق، درت ليهم ايتر الحليب حيت الطاوه عندي شويه موين. درت الحليب كندور ما تكونش جاريه ما تكونش قاصحه. شويه الملحه، شويه البزار، شويه الكوزه اللي بغاها اللي ما بغاهاش. ودرت انجون داف واحد الصفر ديال البيضه. وفي الاخر غادي ندير الكغيير، هذا الفرماج غابي المحكوك. هذا نسيت ما درتوش، هو تيكون زوين البنات في لاصوص، كيكون احسن واحسن. انا كنخلطو شويه وكنخلي الخلطه طيب حتى طيب الكغاطا، عاد كندير ليها شويه في الفوق. دوكا غادي هانتوما كتشوفوا واش باينه ولا ما بايناش. المهم انا كنزيد واحد شويه، ماشي بزاف غير واحد شويه كيكون بنين. والبنات ديروا هادشي اللي قلت لكم كتجي بنينه بنينه. كديروا ليها الاعشاب الا بغيتوا المنسمه. اللي بغى يدير هاد الاعشاب المنسمه كيديرها، ما بغاش كيدير الملحه والبزار صافي. واحد داك لوغو ديالو الذوق ديالو. هانتوما البنات كتشوفوا نكتفي بهذا القدر. وغادي لا بروميير شوز اللي غادي ندير، الحاجه الوحيده اللي غادي ندير هاد البطاطا غادي نستفها هنا. واش كتشوفوا ولا لا؟ فوالا غنستف البطاطا هنا دواور. الطاوه ديروا اللي بغيتو، كاري اللي بغيتو. انا بغيت ندير غير هاد الوسطانيه كما قلت لكم. انا غير انا وبنتي ما عندنا حتى واحد. غناكلوا فيها العشاء والغدا ولا نكملوها كامله ما نعرف. المهم تا ديبون. انا شحال هادي ما درتها توحشتها، قلت نديرها لكم زعما ندير لكم داكشي اللي عرفت، حيت هي فيها اشكال وانواع ديال لي بوم دو تير. كاين كيطيبها في الحليب ولكن كتكون خايبه، كتكون معجنه. الاحسن كتكون هذه الطريقه كتكون زوينه. ولا كدوروا لي هاد البطاطا يا البنات، دوروا لي هاد البطاطا كامله. ها هي انا كندير لها الطريقه ديالي بواحد الطريقه ديالو. كتكون هي زوينه. ولا غير الحاجه اللي زوينه فيها خاص تحط في الطبله وتاكل سخونه زوينه. ولكن حتى الا بقات زعما الغديه كتكون زوينه تسخنوها في الميكرو اوند ولا كتكون زوينه. البنات غادي نكتفي بهذا القدر. فوالا غادي ندير لاصوص ديالي. كنظن البنات واش كتشوفوا جيسبر. كندير ليها هاد لاصوص الفوق كدوروا عليها وصافي. هاد لاصوص البنات كتكون بنينه. جربوها وشوفوا. غنديروا شويه. انا غادي ندير غير 2 طبقات با بلوس، ماشي بزاف.
كتجي بنينه زوينه زوينه زوينه. فوالا كديروا في فوالا داكشي انا كثرتها شويه، درت ايترو د الحليب. المهم راه ملي كطيب كتمشي كتمشي باغتو، زعما كتمشي في كتسيح. فوالا البنات ها بنينه بنينه زوينه. نتوما كتشوفوها هكا نديرو عليها. كديروا هاد الشيفرون ولا كيقولها القرنبيط ولا ما عرفتش كاش كيديروا ليها، انا تنعرفو بالشيفرون ما عرفتش. غادي ندور هادي، غندور داكشي اللي يكفي. ولا شاط هذا الا شاط البنات الا كان طاب في الماء زوين، ديروا اي صوص زيت العود، الملحه، البزار، شويه لا موطارد شويه، وديروا عليها الفوق وتشوفوا تتكون بنينه، يعني سلطه زعما كتكون سلطه زوينه. كنطاو صغيره شويه مي بون. كتحاولوا تدوروا وتقادوا صافي. الا خص هنا ديروا هنا، الا زهنا وزيدوا هنا وصافي. داكشي اللي كاين كتعرفوا الكوزينه وكتعرفوا فوالا. هانتوما كتشوفوا البنات انا دورت ليها الشيفرون هادي. غادي نحاول عاود غادي ندير شويه د لاصوص ما جات تقدني ولا ما جات تقدني جيسبر. غندير لها غير واحد شويه حتى هي، ماشي بزاف ماش نكثرها. فوالا وغادي ندير دواور الخرانيه باش تبقى لي شويه د لاصوص. البطاطا الا بقات راه غادي ندير ليها عطا الله ما ندير فيها الفريت لبنتي، ولا عطا الله ما ندير فيها. نتوما البنات كتشوفوا كلشي، زعما الطبق لذيذ وحلو وزوين زعما في هاد البرد. هادشي كيكون تيدوز. ولا وقدوها على حساب داكشي اللي بغيتو نتوما. فوالا طبق زوينه كتكون زوينه. انا غادي نكتفي بهذا القدر يمكن بركه، حيت ما عنديش فين نزيد شويه، ولكن ما بغيتش نشارجيها بزاف. غادي تفاد ما نشارجيهاش بزاف. عندي غير واحد البلاصه هنا خاويه. ولا البنات هانتوما كتشوفوا هانتوما فوالا. وغادي هادشي اللي بقى غادي نديرو ليها وصافي البنات. ديروا الفور غندير شويه وشويه هنا وصافي. لاصوص هي راه ملي كتبرد كتقصح، ولكن ما كاين مشكل مع الفران راه غادي يذوب. نحاول ندير لها هادشي غير في الجناب ما غاديش فوالا. وقادوا هادشي البنات، حاولوا تقادوا هادشي. انا شارجيتها بزاف، كان عندي نديرها شي طابه كبيره. كنديرو كناكل. كنظن هادشي اللي بقى ما باش نضيعو. كنشوف زعما البلايص اللي ما كايناش فيهم باش ندير ليهم. البنات انا كملت. هانتوما
هاد الطبق ديالي ها هو. نتوما كتشوفوا راه مشارجي مزيان. غادي نخليها حتى طيب على خاطرها واحد شويه، تقرب طيب عاد ندير ليها داك الفرماج المحكوك في الفوق البنات. صافي هادشي اللي كاين البنات. ها هو خليت لها الفرماج من الطيب باش نوري لكم الطبق الاخير البنات. وإلا عجبكم بحال العاده ما تنساونيش باللايكات ديالكم الجميله والتعليقات ديالكم اللي كتفرحني وكتزيد تشجعني بزاف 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 البنات. ولا وغادي نخليكم حتى طيب ليا الطبق ديال الكغاتا ديال الشيفرول والبطاطيز ولا البطاطا كل واحد اش كيقول ليها. صافي غادي نخليكم.